بيت مخري وردا تحتاي قرارو عبر ربعي زبن مبل 4 سروع قبائيو بيت مخري تقراي ناب سروع كملس بمأخلاي كوميتي حوحات استمحلالفه وسانة عملكيتو زتيو تم أولات بيت مخري نأستاذ 3 عمتات عدد ستوهو قزياو محدار تقراي كاب أقول تسفى مهاب حالفو زصرحو سراح كم زي اللي بمقلاص كم تقارو قطي منا كابزولو نهلو نحدقان موصا أستاذ كلتنت وشمونت مليون هزبي دمس هبو زمروس أو منقستي سروع كجمرن تقراي كساقرن عدل كوهابو يجيبا يبلو ودمنا حواحت أبيات مخري ناي هزبي لمعاتن سنة محدارن مراقاقز دي سلازخونا نامن وران يملسو يملس زبل قوام 100% يزدقف ودمنا تطرنيفنا تا بيت مخرنا اول ناقصلت كتكيد إنا ندل زبل حساب يزلم يوم محدار سلسة عمل قوتيتنا بزحنا مشكل تفتني إذا سند ذي 100% تدقاف المخرياتو كان كل تعمل جميرو يحسن لي رأيه تلاقي كده مخرياتو في ما بريطانيا وعي ستاتس كو ارتي ازبي إذا أتوا يحددت لهم سنة يخمل لسنا نصبينا نيرنا عادة حزبهم بالنزل بيت مخري لعلم تمجين زمارة بيت مخري حزبهم حلاف النزل بيت مخري نتفتح أكل بأقوى حيزو كخيد حقتات كوز حقتات كترو تفتح أكل كقاطع كلهم مجارات بمرحلة نشر بشرحتي مريح تانو نقطعاتن نخزن زخل ودابي عفقوا بيت مخرو وردا تحتاي قرارو حالق اقدي دسالي هلونا تقراين هزبان نمرقاز عب زقبر زلو قالسي مريحنت كونه هزبي حادنتو بمستامك قالسي قبا يبلو حجيون قالسنا بزقبا فتانا خير دولة إعلامة وبوخ وقع محر كوينو حدنا الستيمنا أبلها لنا وداوي نهارلو أبطاوي نخونا وردان نهارلو بكالي حدنتنا أنا خيرنا تقالستن وفياتن صارخ حدث مكتن كنكون سيدزقبانا بتقراي درجة خيّت لأبيات المخري نعنا أبيات المخرنا عبي حقوسي أما حدا وردا تحتاي قرارو آيتا الدنيا ورقنا صلاتي نزب تقراي مسلو جيسم كمدرقز كتفوو عبز مسلو كابتوم زنورو مقالست علاماتات كمسرتاو مقالس زنبرة سروع منقس تقراي متياش كم زنبرن نزي ناب سروع نغملس عبز كهر زلو قالسي كل اجامو كبركتي كبايبلو هلونا نحن وحستفاينا كنمكت توفينا كنما يخللنا نخت زماخن كللو نخت زماخن أوداد بازن الصر حقتات زوجس دما يتبه حزبنا تمرزة منقسنا تمسوعة زخفلنا على وجزات مريت نحنون بقسمنا نونور كل الاستدعاءنا زي نبار منقسنا لازم هتزيك مرح قديتان حلافنتنا له بيت مخر وردا تحتاي قرارو ماخلاي كوميتي حوحات بيت مخر تقراي ناب سروع يملسن كالوتن زبلو زركوون وسانتات بزي تقاومن دمص تعقبون بمول دمصي اصديقمو